تعالوا بقى كده النهاردة نعمل كيك خطير. شايفين ارتفاعه وشكله ولونه، وكمان هقطعه دلوقتي قدامكم واوريكم من جوه عامل ازاي، وكان سخن وشايفين الشكل بتاعه. عايزه اقوله كمان اسبونج مش مكتوم، لا هش وحلو جدا، وينفع كمان لولادنا في اللانش بوكس، هيبقى خطير في اللانش بوكس، وكمان بمكونات بسيطه ومش مكلفه خالص. يلا نروح على الفيديو. معايا هنا عدد 3 بيضات، حطيت عليهم معلقه صغيره من الفانيليا سايله، وضفت عليهم كوبايه ونص من السكر الابيض العادي، وهضربهم بالمضرب الكهربائي او الخلاط او كمان اليدوي، اي الموجود عندك استخدميه. هنضرب كده كويس جدا زي ما انتم شايفين لغايه ما لونه يفتح، وبعدين هنزل بكوبايه الا ربع من الزيت، مش هحتاج غير كوبايه الا ربع من الزيت، وهضرب كويس جدا. لو مش حابه تضيفي زيت ممكن تستخدمي سمنه، ممكن تستخدمي زبده اللي يريحك. وهضيف عليهم كوبايه من عصير البرتقال او الفروتي، يعني عارفه الفروتي اللي بالكاس اللي بتتباع دي، فرغي في كيس على كوبايه ميه وقلبيهم كويس جدا، وانزلي على الكيك بتاعنا بالشكل اللي انت هتشوفيه، واضربي شويه كمان. وبعدين هنحتاج هنا 3 كوبايات من الدقيق، هضيف عليهم معلقه كبيره من البيكنج باودر او الظرف بتاع البيكنج باودر كله، وهقلبهم كويس. وهنزل كده عليهم على الخليط اللي انا عاملاه على دفعه، والتانية استنى شوية هقلب وانزل بالدفعة التانية، يعني نزلت بالدفعتين بالظبط من الدقيق علشان ما يكلكعش معايا ويبقى كويس. واشوف كمان القوام بتاعه تقيل ولا خفيف. شايفين هو طبعا محتاج كده بقى دقيق، يعني الوصفة كلها اخدت مني 3 كوبايات دقيق بالظبط، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر. وهقلبهم بقى كويس جدا، وتكوني مسخنة الفرن قبلها على درجة حرارة 180. وهبدأ بقى كده، شايفين هو ده القوام بتاع الكيك المظبوط اللي احنا محتاجينه. هجيب بقى عندي هنا القوالب اللي هدخلها الفرن، هبدأ كده ادهنها بحبة زيت صغيرين بالفرشة كده علشان ما يلزقش معايا الكيك فيها وما تتحرقش كمان في الفرن لو مش مدهونة بمادة دهنية. شايفين اهو بالزيت كده، حاجة خفيفة جدا، نقطة زيت. وبعدين هجيب بقى رشة دقيق، هبطن القوالب بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ممكن تستخدمي قوالب الكب كيك الصغيرة برضو تمشي معاكي، لكن احنا قلنا نعملها زي بتاعة الافران اللي اولادنا بنشتروهم هم رايحين المدرسة. شايفه بطناها كده برشه من الدقيق صغيره، وتنفضي القالب بتاعك كويس، تنفضيه كده علشان ما يبقاش فيه اي بواقي دقيق. وهبدا بقى كده بعد بقى ما بطنت القوالب بتاعتي كده، هبدا ان انا اصب الكيك طبعا فيها، بس هخلي الربع كده فاضي، يعني هصب ال3/4 وهسيب الربع فاضي علشان اما يرتفع يبقى مظبوط معايا او بالشكل ده. وهدخله بقى على الفرن على رف اوسط، شايفه. وما تنسيش بقى تكوني مسخنه الفرن قبلها. وبعد ما خرج بقى من الفرن كده وريحته بقى جميله جدا، وشكله وطعمه طالع سبونش وحلو. اتمنى بقى انتوا تجربوا الوصفه دي وتعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه.